يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهودي. يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهودي. اقرأ لعل الله يوقظ غافلا من قومنا ويلين قلب عنيد. اقرأ ليرجع ظالم عن ظلمه ويقر بالإيمان كل جحود. اقرأ ليسكت مطرب مترنح قتل الحياء على رنين